واش الخوت كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كامل على خير وبخير. مرحبا بكم في فيديو جديد، فيديوهات غرائب الحلقة كما عودناكم كما ديما. اليوم عاوتاني عندنا لكم جديد، ما عليكم الا like و partage وشي commentaire يكون زوين. غنشوفكم في les commentaires غنشوفكم. المهم ندخلوا ونتفرجوا غرائب الحلقة، وراكم عارفين اليوم عندنا المغاربة عاوتاني. صيفطوا الحلقة. هاد العام هذا خايبين والحواله غاليين، وخروف اصاحبي، خروف ما تعطيه فيه 20000، دير ب 60000 اصاحبي. قط قط اصاحبي، وافي عليه. ترى العام اللي فات كان شوية د الرخاء اخي، ولا الا كان شوية د الرخاء. مبابي راه مشى الريال اخي. راه مزروب اخويا، طلقنا لا تحسن لينا. ماشي شرا زادو في البوطه شي هي ولا الريال. خويا صاحبي، هادشي ولفنا عليه حنا. البارح ما عرفتش. انت راه تضحك حيت هذا الشيء راه بصح، والله الا الواقع. راه خونا جبد لكم الواقع، لان علاش؟ راه الموضوع ديال الحولي بعدا عندنا حنا في الصالون ضروري، فهمتي؟ ويلي حولي سبحان الله كاع المواضيع كيتجيب عند الحلاق. سياسة سياسة، لا هادشي شنو، كره ديال الدرب، اي حاجة كتجبد سبحان الله في ديك الصالون، كتبدا تنهضر كتبدا تناقش. عالم ونيت اخويا. الحولي راه ماشي غالي. الله يدير شي تاويل الخير، الله يدير شي تاويل الخير، الله يسهل على اي واحد وان شاء الله ربي راه ما يخلي حتى واحد. ان شاء الله كلشي باذن الله غيعيد ان شاء الله باذن الله. انا حلاق ماشي business، ملي تجي تخلصني ما ديرش ليا بحالك، راني ما بغيتش لك طريفه. ملي سالت من الحسانه انت مشطب، ماشي يعني تحدي راسك بزيف، لا راه بغيتك تخلصني ولكن ندير فيها التمويل. ماشي ملي تغسل ايديك ولا وجهك في الماء وتقول لي عافاك عطيني شي فوطه نقية، راه كاع الفوطات فيهم الصبر بحال هادي. ماشي شعرك مقلق وتبغي تطلع لك تحسينه زوين، غسل شعرك كل ما تحسن. طاكي احسن حلاق عندك. الواعر طاقي احسن حلاق عندك. دراري طاقي ويا حلاقه كاملين هنايا. يا اشرف. اخو. كنتسالك شي حسانه اخي. كمل كمل يكون خير اخويا عبد الرحمن، كمل. وحافظ لا خويتك بسطام، راه عرقنا اخويا دار. جيب، بسطام جاكيت اخويا. جيب اخي. هذا اخويا. الموس الحلقة، الموس في الحلقة يا وليد، علاه تجبدها. فيكم يا صحاب كريدي عند الحلاق. نعم اخباركم يا اخوان، راه الحلاق اش يدير كريديات. الكذبة المشهورة عند الحلاق. خوا كتبان الاتجاه كحاط على الاتجاه هذا ولا هذا؟ لا هي هذيك خاوي بالنسبة لي. خوا شوفوا كان هذيك كحط هذه لا. اخا كنقول لك اصاحبي هذه بحال هذه، هي هنايا كيضرب الضوء. شي اللي بالنسبة لك. ضرب الدار. يضرب الضوء. بحال اصاحبي، شوف هي هذيك اخا، تحسن طلعت لك واعرة. والله الا الكذبة مشهورة عند الحلاق، يضربك الضوء. لا والله حتى شوف، والله اخوان بصح، والله الا vrai البلاصة اللي كيكون دار فيها الضو مزيان كتبان فيها التحسينه مزيان، يعني كيبانوا les détails ديالها. اما كيكون فيها الظلام ما كتبانش بزاف، هذه بصح. ولكن كاين بعض المرات راه الحلاق ما تنساش راه ما غاديش يجيب لك يعني هذه مع هذه بواحد الدقة ل 100%. المهم تنجي، المهم راه كاين العبار وكاين كيجي داك الشيء كما كنقولوا حنا مقاد. كاين شي ناس راه ماشي تيبغي مقاد، خاصهم مسطرة. ها كيفاش كيشوفك الحلاق ملي كتجبد كلينيكس ناري. والله الا والله الا بصح. الناس يعني الناس اللي عندهم يعني صالون ديالهم وكيجيب عرفتي هاد كلينيكس هذا راه كيمشي في نهار اصاحبي، خصوصا بنادم تيغسل يديه تيبقى يجبد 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 يجبد. مساكن الله يحسن العوان صراحة. راه باش دير projet ديال الصالون ديال الحلاقة راه ما ساهلاش والله. انت قليل ادب على فكرة، والله قليل ادب. شغال ايه انت؟ شغال في دراعي. ما تتجوزوا بقى يا عم. ايه ده؟ انا دراعي خلف يا عم، ده انا دراعي عمال يكبر كل يوم. واه الفيديوهات واعر. اخوان اللي كيمشي عند حلاق تيبقى يديرها تيبقى حتى يديها، اخويا جمع يدك ودخلهم. حنا راه عندنا واحد المسافة قليله فين كنخدموا اصاحبي، راه ملي كديرها راه الاحراج اصاحبي والله، لا لينا لا ليك. ما تبقاش تريح داير بحال هكا طالق يديك هنا. شحال من واحد تيبدا يريح دايرها، قسما بالله تيدخل تيريح في الصالون تيبدا يديرها. والله حتى الحماق، قسما بالله والله حتى الحماق. كان هذا الحلاقة مالته هنا، أنا طبعا الصالون وهنا الصير عالم خر. ايضا يبيع وايضا للزبائن مجانا بداخل الصالون مال الحلاقة. شوف شلون حلو ترتيب مالته، مكان جدا صغير، ترتيب مالته كلش حلو. 3 كراسي عنده هنا، عنده المخزن هنا، الغسل هنا، مغسله بشكل جدا جميل، وهنا حمام. المكان روعه. شوف المغسلة شلون مسويها للداخل، يعني من تجي المغسلة داخله هنا، مكان كلش حلو ونظيف ومرتب. واكثر شيء ما عجبني هو بسيطة صاحبي. هنا طبعا الاسم مالته موجود على كل مكان، يعني على الكوفي، على الكوب، على هذه اللي ما حتيش هاد الصالون الصيني كي داير، الصالون الصيني العظيم خاو، يعني ما كاينش داك الشيء داير بزاف، صالون simple حلو في النظره. راه هادو هما الصالونات، خليني من داك الزواق وداك الحماق وداك يضرك راسك. شوف simple حشومه الشناوه تما، ما عندهمش مع داكشي ديال الزواق بزاف. Business class، ايوا، والله الا business class صعب، 10 دراهم 400. الله يتوعى، business class فهمتي، والله فيه ما تيخلص مزيان فهمتي. الدراري دابا عرفتوا الفرق ما بين business class. صور معايا حياتي كامل، اول مرة غنشوف الزوار كيفاش كتصنع. شفتي صايبوه كان الزوار ديالهم ماشي ديالنا هنا. انا اول مرة صراحة نشوف انا الزوار يعني. المراحل اللي كدوز منها، شوف شوف شوف. ويلي مازال حشوم عليكم، حشوم عليكم، خص الفيديو يكون طويل نعرفوا. يلا حدنا حدنا ولا نشوفوا كيفاش ما عندكم زهر. هنود عالم، شوف شوف باش يديكرادي ليه، شوف. شعر مواعر ما شاء الله. يلا يلا شو كيديكرادي عليه عالم. ولكن انا تنقول لكم هما شعرهم مرطب ديال ال dégradé صراحة واعر، تيجي فيهم تحسنوا علينا هما فيهم وفيهم. دار فين يبان طائس هذا، شو شي صايبه بيل بيتي. اخواني تحياتي لكم، شكرا لكم بزاف على المشاهدة، ما تنساوناش عاوتاني like partage واي حاجة قدرتوا ديروها ديروها. عجبتني التنويطه هذه ما قلتهاش في الفيديو اللي فات في الاول في les commentaires كاتبين لي راه ما قلتهاش. الله يلا تبارك الله عليكم اخوان، ما تنساوناش like و partage وتهلاو ليا في روحكم، تلاقاو فيديوهات جايين ان شاء الله باذن الله ان شاء الله.